مرحبا بيكم في ال chaîne نتاعي Good Vibes. ان شاء الله كلكم طاقة ايجابية وكلكم des good vibes. ما تنساوش باش تعملوا abonnement، تاكتيفيو la cloche باش يجيكم كل فيديو جديد، باش تخليو j'aime على الفيديو كان عجبتكم، وباش تخليو les commentaires نتاعكم في les barres des commentaires. اليوم باش نحكي على l'actualité اللي عملت ضجه، هو حضور سواغ مان في برنامج فكرة سامي الفهري والحوار التونسي، اللي vraiment حديث الساعة كيما نقولوا، العباد الكل تحكي فيه وال manière نتاعو كيفاش يحكي. Of course bro، يقتل بالضحك، vraiment كيفاش يحكي على المجوهرات نتاعو، كيفاش كيسالوا قداش عنده فلوس، دخلوا منا خرجوا، كيفاش يقول دخلوا من باب خرجوا من خوخه، منا منا منا. 8 سنين حبس quand même من عمر بنادم. الحياة ظاهر ما تعديش بحياة سهلة حتى طرف، mais ربي عوض عليه. يمكن أمن اللي هو ينجم يعمل فلوس، يقولوا فما طاقة، يعني كي يبدا العبد يمن اكثر من اللازم. يظل احنا كان نعملوها الكل ما تجيناش الفلوس بالصفة هذيك. ربي حبلو هكاك، ربي حبلو منين جابهم، حلال حرام هذيك حاجة بينه وبين مولاه. Bon، tatouage في وجهه très très grave، شنو هذاك الكل؟ Vraiment شيء يقشعر اللحم، معناتها ما نعرفش هذيك ما تنجمش عبد تغزرلو في عينيه، ما تنجمش. Déjà هو ديما يلبس lunettes، ما نتصورش ينحيها، ما ينجمش، ما نتصورش فما شكون ينجم يغزرلو في عينيه بالمنظر هذاك، المجوهرات وكل. Par contre الراجل اللي جاي يوزن comme quoi وكل شيء كذبه وما ثمش منها، ومن اللي يهز القطعة يعرفها من انا ماركه. Déjà هاكو كاتبهم في ال fiche نتاعو كل حاجة بالسوم وبالميزان وكل. ذيك تفليمه حبوا يعملوها ديما هكاكا باش يكبروا، تقول متفاهمين باش يقهروا الشعب الزوالي هذا. تقول اي سامحني، واحد جاي لابس ذهب هذاك الكل، انا je suis contre اللي راجل يلبس زوز شرك، شنو الخواتم كل صباع في خاتم، تقعير عندي انا، تقعير عندي انا. عبد محسوب متاع مايكروسوفت ولا فنان في هوليود على دور ما جا شيء ياخذ 28 مليار، تلقاه ملكز الشرك وملكز الخواتم وملكز، يلبس حاجة simple مونجيلا. هذاك ريق نتاع عبد جيعان وشبع، راه كيما كادوريم وكل هذاك دقوعير، هذاك اسمه دقوعير. اللي يلكز الذهب ويعمل فلوس يمد يلكز الذهب، هذاك نتاع عبد جيعان وشبع كيما قلت. حاجة مش تحفونه حتى طرف. وشكون يحب l'exagération هذيك الكل؟ Vraiment مش لازم نبدا بشكلي هذاك. العباد يحبوا الرياء، يحبوا يتراو اللي هما لاباس عليهم، يمكن خاطر فلوس ما تعبوش عليهم. ما نتصورش انه كان عالم ولا حاجة ملياردير ولا حتى بليونير يدور بالكز هذوك نتاع الذهب هذوك الكل بمليار ذهب. صدقني يلبس منقاله وحوايج simple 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 على الاخر. تراه اللي انتبهت الا ما يقول لك هذاك راهو مولا جوجل، هذاك راهو مولا مايكروسوفت، هذاك راهو un milliardaire، هذاك عنده marque de prêt-à-porter وراهو مش normal. مالا الي صعب اللي بليونير تشوفوه يدور بالكز نتاع الذهب وبال diamant هذاك الكل، لا، هذاك ريق نتاع catégorie خاصه، نتاع gamme خاصه، نتاع رابورات اللي من الفقر، من SDF، الحبس، بعد يولي بليونير. Suite logique نتاع les rappeurs الكل في العالم اللي هكاك يحبوا، حتى ولاو يعملوا plaque ذهب و diamant في سنيهم، tellement شي كبر بيهم، tellement مش مصدقين رواحهم. Par contre سواغ مان كلامه مش خايب، تحفون ديك l'anglais على français على تونسي مكسر، تتي قباضة تتي تتي قباضة قباضة تتي قباضة تتي قباضة تتي تتي تتي. اما نعرفش علاش وجوده عمل، bon نعرف علاش وجوده عمل ال buzz، c'est ça le but. مع البلاد طايحة، مع البلاد الشعب في dépression carrément، يجيبوا لهم يوريوهم المليارات ويجيبوا لهم يوريوهم طفل من الشعب التونسي كيفاش لاباس عليه. Bon، امه تونسية وبرازيلي، تسمى un brésilien. ما فهمتش انا، امه تونسية وابوه برازيلي ومستبني من عائلة تونسية ودرشني، صدقني ما فهمت حتى شيء. هو اصلا مش واضحة حكايته، تسلسل نتاع احداث حكايته، حياته زاده ماهيش واضحة حتى طرف. Mais يا شعب ربي، يعني راهو ربي نواب كريم، راهو ربي يرزق من يشاء. مش عطاه هو معناتها هو خير منك ولا عطاك، نجم انت يعطيك راحة البال والسعادة والفرحة والقوة والصحة وكل شيء أكثر من مليارات ومن diamant. شكون قال لك معناتها هذاك يبات يخمم، يبات ينجم حتى يبات مرتاح وبات أموره واضحة. تعرفش عليها الدنيا مراحل، لازم. لازم يسيش خذ حتى 100,000 حلال خير من 100 مليار ما تعرفش عليهم منين جاو. الله اعلم، ينجم يكونوا فلوس حلال، ينجم يكون عمل الخير وربي يعوضوا عليه. Dans tous les cas معطات ربي، هذه حاجة ما يتخالفوش فيها اثنين، هذيك معطات ربي. Donc ما تحسدوه ولا تعملوا معمل ولا vraiment tatouage. هذاك شكون يرضى بروحه بال tatouage مشوه وجهه هذاك الكل، قالك نخلص عليه، نعم بو الخلاص ونعم بو كل شيء وربي يخلي لي وجهي ونغزرله في المراية. شكون يحكيها يقولك يغزروا لي العباد يتقززوا مني هكا. معناتها خليكم simple le maximum، وربي ينوب علينا ويسهل لنا الكل. واتمنى لغيرك تتمنى لروحك تشوف ربي قداش يعطيك. اما محلى كلامه سواقمان، عسل عسل، يقتل بالضحك يقتل بالضحك. قباضة تاتي قباضة تاتي تاتي of course قباضة تاتي. ربي يضربني يضربني راه. مالا اللي ما يعملنيش abonnement في ال chaîne تاعي Good Vibes، ما يكتيفيش la cloche يجي كل فيديو جديد تاتي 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 تاتي. تحطوا j'aime على الفيديو كان عجبتكم، وتخليو les commentaires نتاعكم في les barres des commentaires. Bye bye.